السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله
إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو